الشاعر مصطفى الميرزا، فليتفضل مشكورا. اللجنة الكريمة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. شايف من يجنك وقت الغروب؟ الحزين والعوز كلهن فرد هدد، ومشيت وفشلتني بليل وبيوم فشلت شايب يطردونه ولده. ليش تعوفني مو وقت الفراق؟ الفراغ العفته بيه شلون اسده؟ وما مر لي البيه وانا مرتاح، العفتهن بيه وحده تقله وحده. هذا اللي يقرا عينك قبل لا تقول ما موجود شو تريدون عنده. من تجبل محطة تصير للضلوع، وضلع يدفع ضلع خاطر تصعده، وقمنا من انتلاقى الوجه يندار، ولا كني كنت شام على خده. طعني وقلت ايه ما يخالف صغار، اثار اللي ينطعن كلها تبعده. لقيتك قاع صبخه وكلها عاقول، احرثت قلبه ولكن عقله نده. عشت لك ساجيه وناعور هالشوق، وما خليك تعطش مرة وحدة. عشت لك ساجية وناعور هالشوق، وما خليك تعطش مرة وحدة. تدوهنت بغيابك تعرف ايش صار؟ الزاد قبالي ما بياش وجده. عفت لك جرح بيه تقول شاجور، الكلها تريده بس فارغ ترده. يهنيالك علي وعلم داريك، إذا غثتك نسمة الهوة طرده. ويهنيالك علي وعلم داريك، إذا غثتك نسمة الهوة طرده. الفكر عقبك تركني وعاشر الضيم، ولقيت القلب دكته تصيح هده. وحاير باقي وصفك هاي وبهاي، اللي يسولف لي عليك الليلة قاعدة. أوين وانحب وصيح واقرأ آيات، واسولف عملة عملو يا المخدة، واسولف عملة عملو يا المخدة. سلام. الله يسلمك. مصطفى، اتمنى لك كل التوفيق. الله يعطيك مولاي مشكور. انت تقرا بثقة وبتأني والقراءة كله جيد. اما باقي الملاحظات اذا يجاوب عليها الاستاذ عقيل. اتمنى لك كل التوفيق. الله يعطيك مولاي مشكور. مصطفى، قرأت بعفوية تامة وبلغة أهلنا البريف وبالفطرة، أدائك الصوتي والتمثيلي للأبيات وخاصة البيت الأول، بس أريد تعيده إني. شايف من يجنك وقت الغروب؟ أي. الحزين والعوز كلهن فرد هدأ. أي. ومشيت وفشلتني بليلة وبيوم فشلت شايب يطردونه ولده. بديع، بارك الله بك، موفق إن شاء الله.